العناوين: قبل مباراة المتلاوي 3 غيابات في صفوف النادي الافريقي، والسيبي يحسم المعوضين بعد نهاية اعارتهم 3 لاعبين نحو العودة الى اسوار النادي الافريقي. رشيد الزمرلي يحسم مستقبل منع الانتداب بصفة رسمية. السلام عليكم متابعينا. حسب موقع سيا تي في فإن النادي الافريقي يعاني من 3 غيابات قبل مباراة نجم المتلاوي في اطار البطولة الوطنية لمرحلة المجموعتين، وسيغيب كل من نادر الغندري ورامي البدوي بسبب الإصابة، فيما سيتواصل غياب صابر خليفة بسبب عدم الجاهزية البدنية. وسيلجأ السيبي للنخبة للتعويض، حيث سيعول على محمد أمين العجيمي وليونمباي مع إمكانية استدعاء يوسف المدب. وسيستعيد النادي الافريقي 3 لاعبين مع بداية الميركاتو الشتوي، وذلك بعد نهاية إعارتهم مع بداية الموسم الحالي، وسيكون منهم لاعبان من اتحاد بن قردان إضافة إلى لاعب من الأولمبي البلجي. وأوضح عضو الهيئة المديرة للنادي الافريقي رشيد الزمرلي اليوم الخميس 5 جانفي 2023 أن النادي الافريقي لن يتمكن من رفع عقوبة المنع من الانتداب خلال الميركاتو الشتوي، نظرا لعدم توفر الأموال اللازمة والمقدر قيمتها ب 3.5 مليون دينار. وأكد الزمرلي في حوار مع إذاعة موزاييك أن 4 ملفات ما زالت تعيق توصل الافريقي إلى منع الانتداب، وهي ملف اللاعب جول باهية 600,000 دينار، وملف اللاعب باسيرو كومباوري ب 550,000 دينار، ومصاريف القضايا المرفوعة لدى الفيفا والمقدرة ب 550,000 دينار، إضافة إلى القسط الأخير من أموال اللاعب فابريس اونداما ب 1 مليون دينار، واللاعبين الكاميرونيين 880,000 دينار. لهنا نكون وصلنا لآخر الفيديو، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس باش توصلكم الأخبار الحصرية.